المهم بغيت نشرح لكم دوك لانهم داك تقييد الارباح. المهم نوريك الطريقه، واحد الطريقة اللي يمكن لك تحيدها بها. المهم كتجي لجوجل هنايا وكدير منشئ محتوى فيسبوك، تتكليكي عليها بحال هكذايا وكتجي المحتوى منشئ ديال ميتا. المهم هي ميتا بيزنس، كتدخل من هاد البلاصة ما كتمشيش للفيسبوك direct. المهم كتكليكي هنا، كتجيب هنا كتبرك على تجرب هادي هنايا. المهم كتدخل ديك الصفحة اللي فيها المشكل، حنا نشوف هاد الصفحة واش فيها المشكل ولا لا. كتجي لهنا ديال تحقيق الارباح هنايا كتبرك. ها هي هنا هادي صفحة اخرى، هادي كتلقى هنا تحقيق الارباح مقيد. ملي كتجي هنا كدير على التفاصيل كتبرك هنايا باش نحيدو حنا هاد المشكل هذا. أو تم تقييد قدرتك على تحقيق الأرباح في الصفحة، يعني في الإعلانات يمكن تحقيق أرباح من مقاطع الفيديو الخاصة بك. وعطينك هنا مراجعة. المهم حنا غادي نحيدو هاد الطريقة هادي، غنرجعو للور. هادي هي الطريقة الوحيدة. اش غدير؟ غتجي تقلب على المحتوى، المحتوى عرفتي هادي ولا دي الفوقانية. المهم ها هو المحتوى، كتبرك على المحتوى بحال هكايا كيطلعوا لك الفيديوهات، يعني كتشوفوا الفيديو كاملين تمسحوا. كتجي كتمسح، خصك تمسح الفيديوهات كاملين خصك تمسحوهم، والمنشورات والتصاور. هاي عطياني هاي حذف المنشور، كنكليكي ولا حذف المنشور، حذف. المهم ملي كنحذفو هنا كنجيو هنا هنايا كيعطيك داكشي ديال الفيديوهات كاملين هنايا. المهم كدير الاجمالي، كدير الاجمالي وكدير تحديث باش الا كانت شي حاجة تطلع لك، كيطلعوا لك الفيديوهات كاملين هنايا كما كتشوفوا. المهم شوية الفيسبوك شوية ثقيل، ها هما طلعوا كاع المنشورات هنا. واش غنديروا دابا؟ غنجيو غنحذفوا هادشي كامل، نحذفوا هاد الفيديوهات وما غيتحذفوا، ولكن غادي يبقاو في ديك واحد البلاصة ديال دوك المنشورات المحذوفه. انت على بالك راه مشاو ولكن هما كيبقاو. المهم حنا غنحذفوا هادشي كامل وخليكم معايا ملي نحذف هادشي وغنكمل لكم الطريقة، كنرجع لتحقيق الارباح في البلاصة هادي. هنا كنجي هنا كنرجع للبلاصه كندير عرض التفاصيل. المهم كما كتشوفوا الصفحة كيفاش دايرة، كندخل لطلب مراجعه اخرى. المهم انا درت طلب مراجعه، انا فين درت تم طلب المراجعة. المهم اللي عنده هادي راه واخا كتبان لك هنا طلب هنايا، واخا كتبان لك طلب المراجعة هنا الفوق ديال سميتو، انا المهم فين درت طلب المراجعة. المهم وكنتسنى غادي يردوا عليا ونشوف شنو كيفاش غادي. المهم 99% حتى 100% غيردوا باللي غادي يقبلوا لك الصفحة، وان شاء الله يكون خير. وتحياتي لكم جميعا، ونتمنى من الجميع انه يكون فاهم الشرح. والسلام عليكم.